أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم. माशाअल्लाह माशाअल्लाह कारी साहब बहुत खूब माशाअल्लाह. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. माशाअल्लाह माशाअल्लाह कारी साहब बहुत खूब माशाअल्लाह. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. माशाअल्लाह कारी साहब बहुत खूब बारक अल्लाह. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا
إن ربي غفور رحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله إن ربي غفور رحيم وما ما شاء الله قاری صاحب बहुत खूब بارك الله احسنت ما شاء الله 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 وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا سبحان الله فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال جعلني خزائن الأرض قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. माशाल्लाह कारी साहब बहुत खूब माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह अल्लाहु अकबर نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولا أجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان
خوب ما شاء الله ما شاء الله اللهم زد فزد اللهم بارك ما شاء الله ما شاء الله बहुत खूब करते हैं وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي ربكما تكذبان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان
المشرقين ورب المغربين فبأي بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها माशाअल्लाह कारी साहब बहुत खूब माशाअल्लाह माशाअल्लाह والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب الثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله